السلام عليكم، اهلا بيكم في قناة براندا كروشيه. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. في الفيديو ده هنعمل مع بعض وحدات مربعة شكلها جميل جدا ومميز وطريقتها سهلة جدا، ونقدر نعمل بيها اكتر من حاجة. ممكن نعمل بيها مفارش للسرير او للترابيزات، وكمان ممكن نعمل منها بلوزات او فساتين، وكمان ممكن نعمل منها شنط. انا هستخدم خيط اليزا كوتون جولد، وهحط لكم درجات الالوان في صندوق الوصف علشان لو انتوا عايزين تجيبوا نفس الدرجات، لكن انتوا تقدروا تستخدموا اي نوع خيط موجود عندكم. وبستخدم مع خيط اليزا كوتون جولد ابرة رقم 3.5. عايزة اطلب منكم تشتركوا في القناة لو انتوا لسه ما اشتركتوش، او لو انتوا اول مرة تشوفوني هتدوسوا على كلمة اشتراك او سبسكرايب اللي تحت الفيديو، وكمان هتدوسوا على علامة الجرس علشان توصل لكم كل فيديوهات القناة. اول حاجة بعملها هي عقدة البداية. بعد كده بشتغل 5 سلاسل: 1 2 3 4 5. بعد لما بشتغل 5 سلاسل بقفل بغرزة منزلقة في اول سلسلة، فبدخل في اول سلسلة بالشكل ده، وبسحب الخيط من الحلقتين اللي على الابرة بالشكل ده. وبكده معايا الدايرة دي اللي انا هشتغل فيها شغلي في السطر رقم 1. دلوقتي هرتفع ب3 سلاسل: 1 2 3، وسلاسل الارتفاع دي هحسبها اول عمود معايا. بعد كده هشتغل 11 عمود كمان في الدايرة اللي في النص دي، فهدخل في الدايرة وهشتغل عمود بلفة. بعد كده هشتغل كمان 10 عمود. كده انا معايا 2 ومحتاجة كمان 10 علشان يكون كلهم 12، فهشتغل 10 عمود بلفة. كده 3 4 5 6 7 8. كده بقى معايا 12 عمود بلفة بما فيهم سلاسل الارتفاع، والمفروض ان انا اقفل بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة، فبدخل فيها واسحب الخيط. بدخل كده، والمفروض ان انا بسحب الخيط ده واسحب بغرزة منزلقة، لكن انا عايزة اغير اللون، فهجيب اللون التاني وهسحب الخيط باللون التاني. بمسك الخيط بالشكل ده كده، وبسحب الخيط كأنه هو الخيط اللي انا شغالة بيه. بعد كده بعمل عقدة، لكن بقطع الخيط اللي انا كنت شغالة بيه. ودلوقتي هعمل عقدة ما بين ده الخيط بتاع بداية الشغل، هعمل عقدة ما بين الخيطين اللي انا لسه موصلاهم ببعض علشان اتأكد انها محكمة مش هتفك بالشكل ده، وهعمل عقدة كمان عليها بالشكل ده. بعد كده هرتفع ب3 سلاسل، وهبدأ في السطر رقم 2 وهرتفع ب3 سلاسل. بعد كده هدخل في نفس المكان اللي انا اشتغلت فيه غرزة منزلقة اللي هي سلاسل الارتفاع دي كده، وهلف الخيط مرتين على الابرة وهشتغل عمود بلفتين. ده كده 1 2 3، بسحب كل حلقتين مع بعض. بعد كده هشتغل عمود كمان بلفتين في نفس المكان كده 1 2 3. ده كده تاني عمود بلفتين، وهشتغل اخر واحد ورقم 3 عمود بلفتين في نفس المكان بالشكل ده كده. وكده انا معايا 3 عمود بلفتين. بسحب الابرة بالشكل ده كده، شايفين؟ وبدخل في اول عمود كنت اشتغلته تحت حرف الفي بالشكل ده، وبسحب الحلقة دي اللي انا سحبتها، ودي كده اسمها غرزة الفشار. بسحب الحلقة دي اللي انا سحبتها، بسحبها من الحلقة اللي انا دخلت فيها بالشكل ده. بعد كده بشتغل 2 سلسلة، وبروح على العمود اللي بعده وبشتغل غرزة الفشارة ب3 عمود بلفتين بنفس الطريقة. بلف الخيط مرتين على الإبرة، وبدخل في العمود اللي بعده على طول وبشتغل عمود بلفتين. بشتغل 3 عمود بلفتين في نفس العمود. ده كده 2 وده كده 3
بالشكل ده. بعد كده بسحب الخيط وبعمل حلقة، الحلقة دي كده بسيبها وبدخل في اول عمود كنت اشتغلته تحت حرف الفي، وبسحب الحلقة اللي انا شدتها دي بسحبها من تحت العمود اللي انا دخلت فيه بالشكل ده كده. وانا كده اشتغلت غرزة الفشارة ب3 عمود بلفتين. هشتغل 2 سلسلة، وهبتدي ان انا في كل عمود بلفة كنت اشتغلته في الدايرة رقم 1 بشتغل فيه بنفس الطريقة وبشتغل فيه غرزة الفشارة دي. وفي اخر السطر المفروض بيكون معايا 12 غرزة فشارة ب3 عمود بلفتين، بين كل غرزة والتانية بشتغل 2 سلسلة. فهبتدي ان انا اكرر بنفس الخطوات لحد اخر السطر ده كده. 1 2 3. بعد كده بسحب الخيط بالشكل ده وبدخل في العمود الاول وبسحب الحلقة اللي انا كنت عملتها بالشكل ده. بشتغل 2 عمود وهبتدي ان انا اكرر لحد اخر السطر. وصلت لاخر السطر واخر حاجة اشتغلتها 2 سلسلة بعد اخر غرزة فشارة، ودي كده رقم 12، ولازم يكون معاكي 12 غرزة فشارة. المفروض دلوقتي ان انا هقفل بغرزة منزلقة في ظهر الغرزة دي من الظهر كده، شايفين في هنا كده سلسلة بدخل فيها، والمفروض ان انا بقفل بغرزة منزلقة وبسحب الخيط، لكن هغير اللون فبسحب باللون الجديد بالشكل ده. هسحب اللون الجديد كده وبقص اللون القديم، وزي ما عملت في السطر الاول بعمل عقدة من الخيط علشان اتأكد انها مش هتتفك بالشكل ده. دلوقتي هبدأ في السطر رقم 3 وهرتفع ب3 سلاسل، 1 2 3، وهرجع اشتغل في المسافة اللي ورا دي كده وهشتغل فيها 2 عمود بلفة. ده كده 1، ده كده 2. اول سلاسل الارتفاع دي اول عمود معايا، يبقى كده انا اشتغلت 3 عمود وهشتغل سلسلة، وفي نفس المكان هشتغل 3 عمود بلفة كمان. ده كده 1، وده كده 2، وده كده 3. وهنا كده انا اشتغلت التزايد علشان الوحدة تاخد شكل مربع. بعد كده هروح على المسافة اللي بعدها وهشتغل فيها 3 عمود بلفة، 1 2 3، واللي بعدها وهشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 3. ورقم 3 يبقى انا كده اشتغلت 1 2، ودي كده رقم 3 هشتغل فيها تزايد وهشتغل 3 عمود بلفة، سلسلة، 3 عمود بلفة في نفس المكان، 2 3. يبقى انا كده هنا اشتغلت تزايد 2 من غير تزايد، تزايد، وهرجع اشتغل 2 من غير تزايد كده، 2 3، واللي بعدها من غير تزايد، 1 2 3. بعد كده هروح على اللي بعدها وهيكون فيها تزايد، 1 2 3. بعد كده هشتغل سلسلة، 3 كمان في نفس المكان، واكرر بنفس الخطوات لحد اخر السطر بالشكل ده. وصلت لاخر السطر وهقفل بغرزة منزلقة في اول عمود بالشكل ده كده. بعد كده هشتغل منزلقة كمان في العمود اللي بعده، بعد كده منزلقة في المسافة علشان هبدأ شغلي فيها بالشكل ده. يبقى انا كده اشتغلت 3 منزلقة علشان اوصل للمسافة دي واشتغل فيها التزايد بتاع الاركان. دلوقتي هرتفع ب3 سلاسل وهعتبرهم اول عمود معايا. بعد كده هشتغل 2 عمود بلفة كمان في نفس المكان، ده كده 1، وده كده 2.
بعد كده هشتغل سلسلة وهشتغل 3 عمود بلفة كمان بالشكل ده. يبقى انا كده اشتغلت التزايد في مكان التزايد، يبقى انا كده شغلي مظبوط. وهروح على المكان اللي بعده مش هشتغل فيه تزايد، وهشتغل 3 عمود بلفة بالشكل ده كده. بين 3 عمود و3 عمود في مسافة بشتغل فيها 1 2 3، وبروح على المسافة اللي بعدها من غير تزايد برضو 1 2 3 بالشكل ده كده. شايفين؟ خلاص انا وصلت لمكان التزايد اهو، اللي انا كنت اشتغلت فيه تزايد في سطر 4 هشتغل فيه تزايد، اللي اشتغلت تزايد في سطر رقم 3 هشتغل فيه تزايد في سطر رقم 4. ده كده 2 3 سلسلة، وفي نفس المكان 3 عمود بلفة كمان 1 2 3 بالشكل ده. شايفين؟ واخدة شكل المربع وبتكبر معايا لان انا بشتغل تزايد. هبتدي ان انا اكرر واروح على المكان اللي بعده بشتغل من غير تزايد، والمكان اللي بعده من غير تزايد، وهنا كمان من غير تزايد. التزايد عندي بيكون في مكان السلسلة. هخلص لحد اخر السطر وهرجع لكم تاني. وصلت لاخر السطر رقم 4، ودلوقتي هقفل بغرزة منزلقة في ثالث سلسلة من سلاسل الارتفاع، فهدخل فيها بالشكل ده كده وهسحب الخيط، وهسحب الخيط كمان مرة بالشكل ده. بعد كده هقطع الخيط بالشكل ده. بجيب إبرة التنظيف والخيط ده بسحبه على ورا، لكن بعد ما اعديه من تحت حرف الفي لورا بالشكل ده كده عشان يكون شكل القفلة حلو. ودلوقتي هنضف الخيط. احسن حاجة ان انتي تنضفي الخيط كل لون في مكانه، يعني في الرمادي بنضف الخيط الرمادي، وفي الابيض بنضف الخيط الابيض. ولازم تتأكدي ان انتي ثبتي الخيط كويس علشان مع الوقت ما يفكش ويطلع ويبقى شكله وحش. بنفس الطريقة بنضف كل الخيوط، لكن عايزة أأكد عليكم في الخيط بتاع البداية بسحب الخيط كده علشان عايزة أقفل الدايرة ما تبقاش واسعة بالشكل ده كده. شايفين هي طالعة من هنا، اسحبها كده في نفس الاتجاه، وبفضل ان انا انضف الخيط في شكل دايرة علشان يقفل الدايرة اللي في النص دي. شايفين كده؟ بدخل في قلب الخيط. ما تستعجليش في التنظيف خالص علشان التنظيف مهم. لما بلاقي الإبرة طلعت كده مش بعملها، علشان ده معناها انها تسحب الخيط وهيبقى شكلها باين من الجنب التاني. فلازم اتأكد ان الإبرة مش باينة كده بالشكل ده كده. شايفين شكلها نظيف وفي نفس الوقت مشدودة. بنفس الخطوات زي ما قلت لكم في كل لون بنضف اللون علشان يكون شكلها في النهاية عامل كده. شايفين شكلها نظيف وحلو. وبكده احنا وصلنا لنهاية الفيديو، وان شاء الله الفيديو اللي بعد ده هيكون طريقة حلوة جدا لتشبيك الوحدات. تابعوا قناة برندا علشان تشوفوا الطريقة دي. ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، وكمان تشتركوا في القناة لو انتوا لسه مش مشتركين. وهستنى رأيكم في الكومنتات بتاعة الفيديو. وسلام عليكم ورحمة الله.